واقفين هيك محترمين. ما بعرف. chill chill. انه واقفين محترمين، بس الفيديو كثير قوي لدرجة انه بطل في احترام بين عن جد صح. اللي ما حضره يروح يحضر الفيديو هيداك. واليوم شو عندنا؟ تصوير رهيب. ايه ايه. اليوم شفنا دراما. دراما، انا دراما. دراما. Juicy كثير. شو كمان؟ الصبايا صراحة اختلفوا مع بعض، وانا وغاز جربنا نهدي الوضع. ايه ايه. وما طلعت براسنا ابدا. ابدا، مستحيل. عطاني كم شغله لازم اعملها بوقت الخناق، انا حبيتها صراحه، بدي يصير نفذها. اعطيته tips، بتشوفوا النتائج بعدين. شو وضع الصبايا؟ انا عم بستنى لاشوف النتائج. اليوم انا شفت، انا على فكرة ساره كثير بحب لها تمثيلها. على فكرة جاي أقول فاليوم كثير محمس احضر. انا ما قتلته. وغاز بحب له. يا زلمة حيطلع لكم copyright من ورا الجمله. طار الخاتم، طار طار. Okay يلا، ليكو التصوير بده شي 4 5 ساعات، so ما بقى تاخرونا، بدنا نبلش. Okay. يلا. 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 انا دائما التصوير معي بياخذ يعني يا دوب يا دوب يا دوب 8 9 ساعات. يلا. طبعا High School Musical اذا. امبارح مخلصين تصوير على الساعة 1 ونص الصبح. و5. ونص و5. واليوم بتعرفوا شو؟ مديري كثير ثقيل، ما بيعطيني. امبارح قالت لي انه خلص ما تصور امبارح، نام وبنرجع بندبر الموضوع، بس ضميري انبني لانه كنا واعدين العالم. بس اليوم سوبر حماس صراحة. واضح. واضح. لا عن جد وجهي وعيوني مش مبينين قد ايه محمس. اول شيء لانه نحن وسارة وغاز صرنا زمان عبالنا نصور، هيدا 1 و2 كثير محمس على ال script itself يعني. ف let's go. قريتون؟ حبيتيها؟ It's funny. It's funny. كثير دراما، قلت له جا دراما. Exactly. دمرتك وحده، انا ما قتلتها اذا بدك. بس انا يعني حطيت لها، هي عم تقول لي ليه عم تقتل حبنا؟ انت بتحكي لها غير انا ما قتلتها، لانه هو كل بس فوازيرك بتتساءل على الترندات، انا بس بس ليك لما اقولها okay بتطلع نظرة هيك على الكاميرا. ايه بيك. ايه انه انا ما قتلته، برجع طبيعي. بس انا ما قتلته والله. شيء يعني جايبيني بس عشان اقول انت هالجمله. مثل خابي بياخذوه وين ما كنت اعمل لهم هيك. ايوه بيعمل هيك. غير انه انا ما قتلته. شكرا شكرا، بس ليك حقوق النشر. حقوق النشر محفوظة تحت طبعا يعني please. هلا اذا بدكم نحضر المشاهد تفوتوا شوي بالجو يعني. Okay. شفت لكم Okay. هذا. طيب I just want to مش show قلق. you my outfits. تفضلي، اذا انت black انت فيك تكسر green. Okay انا ما بدي البس بدله بفكر. لا. معناته انت لابس black، انا البس كمان شيء ثاني، لون ثاني. خلي شو ميلاني؟ So انا حالبس هيدي I think مع one of the two رمادي، رمادي واسود. حتى مش ضروري black، يعني شيء style. Okay. بس انه مبين انه مش حجيب لك بالبيت. كم option. Style هول Okay حجيب لك كم option وانت قولي لي واحد. لا انا بحب بتحب البسينات؟ بس عند العالم يكونوا مش عندي. اكشن. انت عم again again ثانية. Still rolling, still rolling. انت عملتي follow لخطيبي على الانستغرام؟ هو عمل لي follow فعملت له follow back، وين المشكلة؟ برافو. انت عامله follow لخطيبي على الانستغرام؟ لا. شو؟ هي لا. انت عامله follow لخطيبي على الانستغرام؟ هو عمل لي follow فعملت له follow back، وين المشكلة؟ وانت اي حدا بيعمل لك follow بتعملي له follow back؟ لكن قوم رح نقوم، okay؟ بس الا جد انك رخيصة، انا وياك انت قوم عند مرتك انا عند مرتي. لا wow wow رح هيك. Wow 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 روق شوي، خدها خدها على جنب، خدها على جنب هيك. ايه okay. انت ما نقوم هيك لانه ما بين. جد انك رخيصة. اول شيء بتلزم نص سيارة. كل شيء بدي اياكم بس قوموا بس. اكشن. لا جد انك رخيصة. اوه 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 استنوا شوي، شو بدكم؟ خدها على جنب، خدها على جنب، شو بك يا عمي، شو قصتك؟ جد انك رخيصة. اوه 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 هدي هدي هدي. خدها على جنب، خدها على جنب. Next. انت هون معصب عليها انه قالت لها رخيصة وهي شو قصتك هيك، شو قصتك؟ بعدين تنتبه ان نحن هون. ايه. So بدك تعلي صوتك. فيك من امتى بتحكي؟ شو فيكي، شو قصتك؟ مشان نحن عم نعمل وعشرة. الله. 3 2 1 اكشن. لا ما عم بالغ، بحسها انه بتغار actually. Exactly. لا ما عم بالغ، اصلا بحسها غيرانه مني لانه بتشوف بحسها غيرانه لانك احلى من جوزها. بلا مني لانه حتلبكي، بحسها غيرانه لانك احلى من جوزها ومعك مصاري اكثر. بس انا بس اعطيني ثانية تطلع عليك. Okay يلا. لا تطلع علي. يعني هيك. لا ما عم بالغ، بحسها غيرانة مني لأنه أنت أحلى من جوزها، معك مصاري أكثر و followers أكثر. بوم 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 بوم. It's gonna be amazing. I can't wait هالحلقة. نار وشرار. عم يحبوا بعضهم قدام عيوني. اكشن. أنا عم بموت يا ميلو. مشان الله فهمني. خلص اعملي مشان الله فهمني. لا والله ما اخذت. كفي كفي. 3 2 1 اكشن. أنا عم موت يا ميلو، مشان الله فهمني، عم يحبوا بعضهم قدام عيوني. شو؟ ايه برافو، خلص خذها من غير angle. بس. خذها كانه هون انت قاعدة بطريقة مريحه لانه رح الطاولة ما تكوني هيك. ليك زيح. ايه حزيح بس لتجي. لا بس أنا خطبته لأنه كل رفقاتي تجوزوا وما ضل غيري، صح؟ صح. أنا مبسوطة وما خطبته لأنه كل رفقاتي تجوزوا وما ضل غيري. أنا صح خلص لهون. أنا مبسوطة، أنا تزوجت لأنه ما ضل غيري، كل رفقاتي خطبته. صح تزوجته يا حرام. أنا مبسوطة، لك أنا خطبته لأنه كل رفقاتي تجوزوا وما ضل غيري، أنا أضل لحالي. برافو. أنا مبسوطة، لك أنا خطبته لأنه كل رفقاتي تجوزوا وما ضل غيري، أنا عم بتحمل نكتة البايخة أحسن ما عنس وضل لحالي. اكشن. عم بتحمل نكتة البايخة أحسن ما عنس وضل لحالي. okay perfect. بعد ما شفتي شيء من البياخة لما تتزوجوا بصير أبيخ. يعني اتركه. بعد وحدة. بعد وحدة. 3 2 1 اكشن. يعني اتركه بدل لحمة لو فحمة. لحمة فحمة.